يا من هو المعروف بالمعروف. قال تعالى: هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين. إلهي، لو أردت إهانتنا لم تهدنا، ولو أردت فضيحتنا لم تسترنا، فتمم اللهم ما به بدأتنا، ولا تسلبنا ما به أكرمتنا، يا أكرم الأكرمين. يا من هو المعروف بالمعروف، يا غوثاه، يا غوثاه، يا مولاه، رب رحيم، مشفق، متعطف، لا ينتهي بالحصر ما أعطاه. كم نعمة أولى، وكم من كربة أجلى، وكم من مبتلى عافاه. وإذا بليت بغربة أو كربة فادع الإله وقل سريعا ياه. ولحلمه ولحلمه سبحانه يعصى، فلم يعجل على عبد عصى مولاه. يأتيه معتذرا فيقبل عذره كرما، ويغفر عمده وخطاه. يا ذا الجلال وذا الجمال وذا البقاء، يا منعما عم الأنام نداه. الحمد لله الذي يطعم ولا يطعم، من علينا فهدانا، وأطعمنا وسقانا.